يوه وحبكت يقعد يعني النهارده حمودي هو انت مش هتنزل النهارده ولا ايه؟ لا ورايا شويه شغل اخلصه من الاول بس شكلي مش هنزل. يا شيخ هو منزل وفك عن نفسك كده شويه الشغل مش هيخلص يعني. اهو ما اشوف مين. لا لا خليك انت انا هفتح ده انا كنت طالبه شويه حاجات بس. ايه ده يا لولو انت طالبه اكل ولا ايه؟ لا مش اكل يا حبيبي ده انا كنت طالبه عبايه رمضان. كل الكيسه دي يا لولو عبايه ده رمضان اجيبها لي ازاي دي بقى؟ ايوه انا هقول لك يا حبيبي انا طلبت شويه عبايات قلت اختار منهم العبايه اللي هتعجبك. اه طب ما انت قلبي يا لولو اذا كان كده ماشي نسيبهم بقى وانا هقول لك احسن واحده. ده انت لو عرفت الحقيقه هتصدق. ماشي يا حبيبي انا هقسم وهفرجك عليهم.